هيديك المرة تحديتوني شيل النظارات وشلتهم، بس يمكن شعري كانوا مغطينهم لعيوني. بس انا اليوم بهيدا الفيديو قررت شيل النظارات هلا بشكل واضح اكثر بكثير عن قبل. بس قبل ما شيلهم شوفوا شو بدي اياكم تعملوا. بدي اياكم تعملوا مثلي، اكبسوا مرتين على الشاشة، رجعوا اكبسوا على هيدا السهم، حطوا نسخ الرابط واكبسوا على الزائد على صورتي. خلينا هلا نشيلهم، واكتبوا لي بالتعليقات كيف احلى معهم ولا بلاهم، من دون تنمر please. خلينا نشيلهم.